غتدخلي لهاد البلاصة هذه هنا وغتاخدي اي حاجة بغيتيها. شكرا بزاف. اي حاجة جات لك في بالك. شكرا. تضربيش. شكرا. تليفون. قلبوه نشوفوا من. فرحانه. فرحانة بزاف. جديد. شكرا. هاد البركة هذه اختي خديجة شكرا. حلال عليك. بسم الله. ديري بها اللي شكرا. بغيتي. الله يرحمكم الوالدين، فرحتوني هذا النهار. كانت عندي لك السباع ولا صباط كما شفت. شحال؟ فرحانة بزاف، ما قدرتش نعبر، وبلا بكم نتوما ما كانوش الناس غادي يعرفوني بالله راني كنعاني باش يعاونوني. شكرا بزاف. كاينين البنات اللي كيخدموا مجوجات، كيخدموا، كيكنسلوا الخدمه، كيمشيو يديروا auto-stop 50 اورو، كتجيب نهارها 150 ولا، وزيد عليها الكحل، كيبقى يجيب لها التقديه ديالها، الماكلة ديالها، يعني فلوسها كدي 8 مليون، 9، 10، كديها مجموعه. اللي غادي نقول، اللي عنده شي مرا مجوجه يخليها حداه والله، حيت هنايا كاين الفساد بزاف، كاين الفساد بزاف، كاين الكحول، كاين المغاربه، كاين الرومان. دابا كاين كل مرة فين كنبات في الزنقه، ومرة كنبات عند واحد المراة وما عندي لا حوايج لا والو، شهر ما نبدلاش حوايجي. انا شفت هادشي بعينيا، معنقها الرومان، معنقها، جالسة حداه معنقها، وشاده الكاس ديال الشراب في يدها، كتهضر مع راجلها، كتقول له حنا خدامين. هاد التصاور اللي كتشوفوا دابا حاليا، راه الفرق ما بينهم وبين هاد الوجه اللي كتشوفوا دابا ديال الاخت خديجة ما كاملاش 3 شهور. قبل ما نبداو الفيديو ديالنا، اللي بغينا نقول لكم، هذا الفيديو ان شاء الله كله فرح. فرحتونا، الله يفرحكم. تحية لكم كبيرة اللي دعموا هذا الفيديو هذا باش وصل للناس اللي يقدروا يعاونوا هذه السيده، والناس اللي كدير like للفيديو، والناس اللي كتدعم القناة ماديا ولا معنويا، كنشكركم بزاف. غير اللي بغينا نضيفوا في الفيديو، هي الاخت خديجة من كانت فرحانه، يعني نسيت بزاف ديال الحوايج، منهم هذا السيد اللي كاين في منريسه، اللي عنده قهوة سميتها اوسلو، جزاه الله خيرا، قال بلي غادي يجمع على شي بركه. وحتى السيد اللي ساكنة معاهم هي ومرته، الاخ عماد غيوانه، شكرا لكم بزاف، وربي اللي غادي يجزيكم على هذا الخير. بلا شك بزاف منكم اللي تفرجوا في الفيديو ديال الاخت خديجة اللي تعرضت للتحرش الجنسي وتعرضت للظلم، بغاو يعرفوا شنو اللي وقع في القصة ديالها من بعد، وشنو التطورات اللي وقعت ليها. داكشي علاش درنا واحد الوقيفه هنا في الشارع انا والاخ رضا باش نصور لكم هذه المقدمة هذه. لقيتونا غنمشيو عند الاخت خديجة المنريسه باش ان شاء الله نفرحوها ونفرحوكم حتى نتوما، ونفرحوا كاع الناس اللي تعاطفوا معها واللي تعاونوا معها. غيكون واحد الفيديو مشوق، غيكون واحد الفيديو فيه بزاف ديال الحركه، غيكون في واحد الفيديو فيه بزاف ديال المفاجآت. خليكم معنا، ما تنساوش تدعمونا ب like وبارطاجيو الفيديو باش يشوفوه الناس وحدين اخرين، باش يعرفوا خوتنا المغاربة شنو قادرين يديروا هنا في الغربه. وقبل ما نبداو هذا الفيديو، نخليكم مع sponsor ديال القناه. ساندويف هي واحد l'application اللي من خلالها تقدروا تصيفطوا الفلوس المغرب الا كنتم مقيمين من وحده من هاد الدول هذه اللي كتشوفوا دابا، وكتعطيكم 100 درهم على اول transfert ديالكم الا استعملتوا ال code promo ديالنا اللي هو الياس. مثلا صيفطتي 500 درهم غتوصلك 600 درهم، ولا صيفطتي غير 100 درهم غتوصلك 200 درهم. هاد application فيها بزاف ديال الفوائد، ومن ضمن الفوائد هو انكم تقدروا تصيفطوا الفلوس لحبابكم في المغرب بدون اقتطاعات. هاد l'application راها امنه وفلوسكم كتوصل في الحين. حتى بالنسبة للصرف راه كيكون مزيان مقارنة مع الاسواق الاخرى. ونزيدكم، تقدروا تصيفطوا فلوسكم وانتم جالسين في الدار ديالكم من خلال التليفون ديالكم. بالنسبة لطريقه الاستعمال راها سهلة سهلة جدا. تقدروا تنزلوا ال lien اللي غنخليو لكم في صندوق الوصف، ضغطوا عليه ومن خلاله تقدروا تيليشارجيو هذه l'application هذه، دخلوا المعلومات ديالكم، وما تنساوش تستعملوا code promo اللي هو الياس باش تستافدوا من 100 درهم، وبصحتكم. هيا جاية pauvre، لا حول. لا حول ولا قوة الا بالله. صباح الخير. داير لاباس؟ كي دايرة؟ لاباس؟ بخير؟ الحمد لله. كي دايرة خديجه؟ بخير؟ الحمد لله. قرب شويه. كي دايرة مع الصحه؟ كلشي مزيان؟ الحمد لله، شويه. ها؟ شويه، دارني الكلبة وصافي. كسيوه جديدة بانت لي اليوم. عطاتها من واحد المراة. ياك؟ الله يكثر خيرها. انا في مناريس شافوني الناس، تعاونوا معايا شويه، عطاوني الحوايج. المهم احسن من ديك الحويجات اللي كانوا عندك. المشكلة ديالي ديال البامبا، كما كتعرفنا في مناريس البرد، مقطعه شويه. شنو هي؟ تقدر توريها لنا؟ مقطعه من هنايا كلها هنا هي اللي كتدخل الماء. كيعطيوني الناس، ولكن كبار عليا، ما جوج قدي. ولكن عرفتي شنو هي احسن حاجه؟ هي ديك الفولار. احسن حاجة والله. يولي يسر راسو ويولي يطرق الله. حتى من البرد. حتى البرد. شكرا. الله يكبر بك. شكرا نتوما بزاف على المعاونه ما ديالكم. كاين حتى شي مشكل. ما كاين. لا بكم ما كانوش الناس اللي يتعاونوا معايا، ما كانش. حنا راه بالكثره. نتوما اللي وصلتوا المعاناة ديالي للناس وهذه، والله شكرا بزاف. حنا بكثرة الفرحة راه جايين عندك، فيقناها من الصباح، فيقناها من الناس، يعني راه باقي الصباح وجايين عندها باش نفرحوك اخت شكراً خديجه. بزاف، الله يكثر خيركم، شكرا، الله يجازيكم بخير. اختي خديجه، باش بلا ما نطولوا عليك، محسنين المتتبعين الكرام تهلاو فيك. كاين ناس صيفطوا لك شي بركه. من بعد غادي نهضروا في الفيديو الظروف اللي وقعت فيها، بزاف د الامور اللي وقعت غنقولوها في هذا الفيديو ان شاء الله. صيفطت لك واحد البركه، غادي نعطيوها لك ان شاء الله يا ربي الحبيب. ولكن دابا راه ماشي غير البركة اللي هي المفاجاه، كاينين مفاجات، خليكم معنا ان شاء الله. غادي نمشيو اول مفاجاة اللي غنبداو فيها دابا ان شاء الله، غادي نمشيو نحيدو من هاد البلاصة هذه، وخليكم معنا باش تعرفوا فين غادي نمشيو. شكرا بزاف الله يكثر. يلا. شكرا. خديجه، واش عرفتي علاش جبناك لهاد البلاصة هذه؟ لا. ما عرفتيش، وحتى المتتبعين الكرام ما عرفوش. قول لهم بس جبناهم. اخت خديجه، غتدخلي لهاد البلاصة هذه هنا وغتاخدي اي حاجة بغيتيها. شكرا بزاف. اي حاجة جات لك في بالك. ما شكرا. تضربيش. شكرا بزاف، والله فرحتوني. اللي بغيتي في الحوايج. شكرا بزاف، شكرا. صافي. شكرا. يلا نمشيو. خليكم شكراً. معنا باش تعرفوا شنو غتاخذ الاخت خديجه. مستمعينا الكرام، يلا خرجنا من الكاريفور دابا انا والاخ ديالي رضا، صراحة فرحانين واحد الفرحة اللي ما تصوروش. ولكن الفرحة ان شاء الله غتكمل هي ملي غتشوفوا هاد المفاجاه. تفضلي لاله خديجه، تفضلي. تبارك الله. تبارك الله على الجديد. شكرا بزاف. اجون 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 شوية نحيدو من الطريق. حدهم الطريق اخي. حبينا نشاركوا معكم هذه الفرحة هذه، وبغينا اول سؤال نسولو الاخت خديجه، شنو الاحساس ديالك دابا انت هنا؟ فرحانة بزاف، شكرا بزاف، فرحتوني هذا النهار. كانت عندي لك سواع على صباط كما شفت. شحال فرحانة بزاف، ما قدرتش نعبر. خديجه، شحال تقريبا ما لبستي شي حاجة جديده؟ مده بزاف. شحال تقريبا؟ شي عام هكا. ها؟ شي عام. كي جاتك السبرديله؟ زوينه، شكرا كلشي مزيان؟ بزاف. شوف. الجاكيطه والتريكو. زوينه، شكرا بزاف والله. حتى الملابس الداخلية لبستيهم. كلشي، شكرا على المساعدة والله. هاد الشيء خديجة اختي السيده. شكرا على المساعده، وكنشكر هاد السيدة هادي اللي تعاونت معايا، كنشكرها بزاف. أي باش تعرفوا واحد الحاجه، راه بوبريه يعني بالضعوفيه اللي فيها ورا ال S، يعني اصغر taille وما جاتش قدها. هاد السروال اللي كتشوفوه لابساه راه ديال الاطفال اللي في عمرهم من 9 سنين حتى 12 عام يمكن، المهم ديال الاطفال باش صغار. يلاه كي جا قدها. ولكن المفاجاة ما كتسالاش هنايا، خليكم معنا، باقا مفاجاة كبيره. خديجة اختي، كما وعدناك وعدنا الناس، واش عرفتي علاش حنا كنتواجدوا حاليا حدا هذا المحل هذا؟ لا. ما عرفتيش؟ كنتواجدوا في هذا المحل اختي خديجة باش غتدخلي له ان شاء الله وغتاخذي التليفون اللي عجبك بالي باش نحطوا النمرة ديالك ان شاء الله ويتواصلوا بك الناس اللي ما قدروش يتواصلوا معاك في الفيديو الاول. شكرا بزاف، شكرا والله. انا اصلا كنت محتاجه التليفون بزاف، ما هضرت مع ما وليداتي توحشتهم. شكرا بزاف. ان شاء الله يا ربي الحبيب غنديروا لك شكراً. كارطه والتعبئه ان شاء الله باش تهضري مع والديك شكراً وولادك بزاف. والواتساب. احسن فرحه والله، كنت محتاجه التليفون. توكلوا ندخلوا. تفضلوا. اجي مرحبا مرحبا. متابعينا الكرام، عارفين بلي راه دورناكم معنا بزاف في هذا الفيديو، mais على قبل الاخت خديجة. المفاجاة اللي كنا قلنا لكم هيا توريها لكم دابا الاخت خديجة، وريهم شنو شريتي من ديك المحل. التليفون. قلبوه نشوفوا من فرحانة؟ فرحانة بزاف. جديد. شكرا. شاعل التليفون. شوف التليفون راه فيه التليفون راه فيه الواتساب. خديجة شحال اختي من التليفون شريناه لك؟ بهذا جوج. هذا جوج. الاخر شحال كنا شريناه لك؟ 50 اورو. سي شبر التليفون ديالك. شكرا. اللي بغينا نقولوا للمتتبعين الكرام، ملي صورنا معاه الفيديو الاول كانت بلوكات ليها la carte بالي. السيد اللي لاقانا بها الله يعمر له الدار، هو حاضر معنا هنا كنشكروه بزاف. عملنا له Bizum واحد السيدة من ديك البركة اللي صيطات ليها، عملنا له Bizum ديال 50 اورو ومشاو شرا لها التليفون من هذا المحل اللي شرينا لها التليفون هذا. وديك التليفون يلاه درنا النمرة ديالها في الفيديو، دوز عندها ساعتين وقع لها واحد المشكل، داو لها ديك التليفون. هذا التليفون الثاني اللي شرينا لك. علاش؟ شكراً. حيت ضروري خصها التليفون باش تهضر مع وليداتها وتهضر مع يماها، ونحطوا النمرة ديالها في الفيديو. شكرا بزاف. دابا انت اخت خديجة فرحانة؟ فرحانة بزاف. كسيوه جديدة. فرحانة بزاف. تليفون جديد، عندك الواتساب باش تواصلي. وحتى الناس هادو الناس كاينين بزاف د الناس اللي بغاو يتواصلوا معاك وكانت النمرة طافية، غادي نخلي لكم النمرة ديالها اللي شريناها جديدة في هذا الفيديو اللي كتفرجوا فيه دابا نتوما في اول تعليق. شكرا بزاف، وبلا بكم نتوما ما كانوش الناس غادي يعرفوني بالله راني كنعاني باش يعاونوني. شكرا بزاف. خي رضا، واش المفاجات تسالاو؟ لا، المفاجات باقي ما تسالاوش ان شاء الله، خليكم معنا. الاخت خديجة، باش نقول لك واحد الحاجة، وبصراحة حتى حنا فرحانين ومقلقين في نفس الوقت. علاش؟ حيت الوقيته فين تحط الفيديو مشات النمرة، الناس بقات كتصل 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 كتصل. ما نخافش. والله يحسن العاون، كاين الناس اللي كتثيق، كاين اللي باغا تهضر معاك تسمع صوتك، كاين اللي باغا تصيفط لك فلوس ليك direct انتينا، فهمتي؟ وقع واحد شوية د الليو. سي دابا شنو اللي وقع؟ هو انه كاينين الناس اللي كيشوفوا الفيديو وكيبغيو يتعاونوا مع الشخص directamente، الشخص اللي معني بالامر. داكشي علاش حنا كقناه هرمانوس برشلونة عارفين هادشي هذا، ومني كنحطوا اي فيديو ديال شي واحد او شي وحده محتاجه مساعدة كنقولوا لكم دائما نزلوا اول تعليق غتلقاو النمرة ديال فلانه او النمرة ديال فلان اللي محتاج مساعدة. عاد كتلقاو النوامر ديالنا لتحت. النوامر ديالنا علاش دايرينهم حنا؟ دايرينهم الا كان شي واحد محتاج مساعدة، شي واحد باغي يعاود التجربة ديالو، شي واحد باغي يساعد ديك السيدة وما عرفش كيفاش يدير، كيتصل بينا حنايا. غير اللي بغينا نوضحوا لكم باش بلا ما نطولوا عليكم بزاف، حنايا ما كنشدوش الفلوس. بالي سمعوا هذه مزيان، حنا راه ما كنشدوش الفلوس. علاش؟ نتوما عارفين الوضعية هنا في اسبانيا كيفاش دايرة، الريال الصغير كيتحاسبوا عليه. حنا ما كنشدوش الفلوس، الفلوس اللي كنشدو وهو الدعم ديال القناة. كيصون لك شي واحد كيقول لك فلان هاد البركة هادي راه ديال القناة، مرحبا كنشدوها. اما المساعدة كتمشي للشخص المعني بالامر. الاخت خديجة تكلفنا وشبرنا لها هاد البركة حيت حطتنا في واحد الموقف اللي النمرة طفات لها في الوخيته، ما عندهاش passeport، ميت، الوراق ما عندهاش، اضطرينا نشبروا هاد البركة هادي، ولكن الحمد لله ما كاينش مشكل. شكرا بزاف على المجهود ديالكم والله، شكرا. الحمد لله. دابا حنا غير اسباب، كنت كاع حنا غير سبب. بلا بكم نتوما والله. شكرا بزاف. Voilà، في حاليا دابا ملي درنا هذا الفيديو الاخت خديجه، فين كتنعس؟ دابا كاين، منين درت هذا الفيديو شافوني واحد الناس، دابا راني كنبات معاهم، تعاونوا معايا هنا في مناريسا، راني معاهم دابا. حتى هما وكاينين الناس في كنوجدوا لهم واحد مناريسا. التحيه. هما كنشكرهم بزاف، عاونوني، عطاوني تما الحوايج، كنفطر هكا في القهوة عند واحد السيد الريفي. يعني الحمد لله كاين ناس الخير. لا، ما كيتخلصش مني، كنبغي نقول له شكرا بزاف، كاع الناس اللي تعاونوا معايا هنا في مناريسا. وحتى حنا بدورنا كنشكروهم، حتى حنا بدورنا كنشكروا كاع الناس هادو اللي تعاونوا مع الاخت خديجه. شكرا. وحتى هاد الناس هادو اللي استضفوها عندهم في الدار ديالهم، كنقول لهم شكرا لكم. شكرا بزاف، شكرا. خديجه، من بعد الفيديو كنظن بلي وليتي مشهوره، كلشي ولا كيعرفك. كلشي. ها؟ كلشي، واليوم فرحانة بزاف. شوف هي بزاف ما بسمة ضحكت. باينة في وجهك. بزاف ما ضحكتش بزاف. بغينا نشوفوك ديما فرحانه. شكرا، الله يخليك. حنا الهدف ديالنا جينا لعندك باش نفرحوك. شكرا. بغينا غير تقولي بفمك انت لهاد الناس، حيت كاينين الناس، واحد الاخت سعيدة من الميريا كنا اتصلنا بك انت، قلنا لك باللي قالت لك اجي عندي نعدل لك شهادة السكنه، نعطيك تاخيط الطبيب، نعطيك passeport ونجبد لك الوراق ديالك. كنا قلنا لك وانت قلتي باللي الميريا بعيده. هاد السيدة مسكينه شنو تقدر تقول ليها حيت بغات تعاونك؟ كنقول لها شكرا بزاف، شكرا شكرا للمساعدة ديالك. المشكل ما نقدرش نسافر حيت مريضه والطريق بعيده. إيه. وكاينه واحد الاخت الله يجزيها بخير، حتى هي من المتتبعه ديال القناة ديالنا من شحال هذه، تواصلت معنا نهار اللي تحط الفيديو ديال الاخت خديجه، وقالت لنا باللي انا مستعدة ندير لها شهادة السكنة ونخدمها ونصيفط معها ولدي حتى القنصليه باش يعدل لها passeport. هي فين كتكون كاينه في مدينة اسمها بامبلونا والقنصليه عندهم في بيلباو. المشكل اللي كاين هنا هو البعد وانها المراة ما عندهاش فين تسكنها، يعني هذا هو المشكل. قالت لك هي تقدر تعدل لك شهادة السكنه. للعلم شهادة السكنة في ديك المناطق راه كيديروها تقريبا ب 1000 الاورو. هي قالت لك كديرها لك فابور، ولكن المشكل هو البعد. شكرا، كنقول لها شكرا، الحمد لله. اي واحد عاونني كنقول له شكرا، يرحمكم الوالدين. جابوا لك الناس حويجات؟ هنا في مناريسا. جابوا لك حويجات. حوايج. الحمد لله. الحمد لله. OK، حاليا دابا الاخت خديجه وصلنا لواحد الوقيته اللي غادي نعطيوك فيها هذه البركة المتواضعة اللي جمعنا لك، اللي هاد الناس اللي صيفطوا لنا تاقوا فينا وصيفطوها لنا باش نوصلوها لك. شكرا بزاف. اللي بغينا نقولوا لك، الاغلبية ديال الناس ما بغاوش يذكروا الاسماء ديالهم، ما بغاوش يذكروا الاسماء ديالهم، باغي يديروا هذا الشيء لله. شكرا. ولكن حنا اضطرينا باش نذكروا بعض الاسماء، واخا يعني ديك الاسماء يعني ماشي ديالهم حقيقيه، غير مستعاره. مستعاره، باش نخلي واحد المصداقية ديال القناه. خالتي حفيظة الميريا، افنان، رشيد، السيدة من بوردو، كلثوم، شكرا. محمد ديال المانيا، اخونا جمال. شكرا بزاف. توجه شي شكر. كنقول لهم شكرا بزاف على المعاونه، وربي هو اللي غادي يجازيكم، شكرا. بارك الله فيك. غير للعلم، واحد الاخت اللي هي من بوردو من فرنسا، حتى هي من المتتبعات ديالنا، اكيد تشوف الفيديو هذيك، خصيصا صيفطت لك واحد البركة اللي بها باش مشينا للكاريفور وتقدينا لك الحوايج. هي قالت لنا شريو لها الحوايج، شريو لها داكشي اللي بغات، واللي شط غادي تعطيوها لها في يديها. شكرا. فحتى هي كنوجهوا لها واحد الشكر. شكرا بزاف على المعاونه، الله يرحم لك الوالدين. يا وحاجه اخرى، كاينين المغاربة عايشين في المغاربة عايشين في المغرب كيتفرجوا فينا، والله بغاو يعاونوك، بقيتي فيهم، وبصراحة داروا اللي في جهدهم. واحد السيدة جزاها الله خيرا دارت اللي في جهدها باش تصيفط ديك فلوس، ولكن يعني ما كيطلبوا لها باللي يكون يعني الاسم يعني مطابق، يعني ولد العائلة ولا ولدها ولا خوها. ما يقدرش يصيفطوا شي واحد من غير العائله. شكرا بزاف. صافي، شد هذا. باش شرينا لك التليفون وشرينا لك الحويجات. شكرا. هاد البركة هذه اختي خديجة شكرا. حلال عليك. بسم الله. ديري بها اللي بغيتي. الله يرحمكم الوالدين، الله يجازيكم بخير. تصرفي فيها. الله يجازيكم بخير، وربي هو اللي غادي يجازيكم على هاد الشيء اللي درتو معايا، وبلا بكم نتوما ما كانوش الناس عاوتاني غادي يعرفوني بلي راني كنعاني وغادي يوقفوا معايا. حتى انا في مناريسا حتى شافوا الناس الفيديو، بزاف الناس بداو هكا كيعطيوني حوايج، يقولوا لي تفطري، الحمد لله. والله يخليكم وليداتكم، شكرا بزاف. غير هاد الجيرة اللي جريتو معايا اليوم وانتم صايمين راه. غير هادي راه الله يكبر. ما قدرتش نعبر والله راه. OK، متتبعينا الكرام، الناس اللي كانوا باغي يعاونوا هذه السيدة هذه كانوا اتصلوا بينا، يعني وعدوا باش يعاونوها ولكن ما صيفطوش. بغينا نقول لكم باللي السيدة غادي نحطوا النمرة ديالها في الفيديو، عاودوا اتصلوا بها وصيفطوا لها ديك البركه، حيت من عاهد وفاء. وفى. ومازال محتاجه الدعم ديالكم اخت خديجه. ايسو غير واحد الحاجة اخ الياس نضيفوها، كنناشدوا الناس اللي كاين هنا في مانريسا، حيت السيدة ما بغاتش تبعد من هنايا، عملوا لها شهادة السكنه، الله يرحم لكم الوالدين. حنا راه ما عايشينش هنايا وما كنعرفوا حتى شي واحد هنايا وما نقدروش نعاونوها انا والاخ الياس بوحديتنا. عملوا لها شهادة السكنه، الله يرحم لكم الوالدين، تعدل ال passeport ديالها وتمشي تجبد الوريقات، تعمل تراخيطه ديال الطبيب. كاينين الناس اللي هما اول مرة يشوفوا الفيديو هذا وغادي يكونوا كيتسائلوا شكون هي الاخت خديجة وكذا. غادي تقدروا تدخلوا الفيديو، دخلوا القناة ديالنا، غتلقاو الفيديو ديال الاخت خديجة اللي هو تعرفوا فيه جميع التفاصيل وعلاش هي محتاجه شهادة السكنه، مع العلم عندها الوراق ديالها. ما نطولوش عليهم وقلا طولنا بزاف. كنشكركم كما ديما وشكرا لكم على الدعم ديالكم بال like وبال partage وبالتعليقات، رانا كنقراوهم كاملين، ومع السلامه.